العربيه والله، شغلت الشاشه والجهاز، العربيه على الجهاز، كشف الاعطال وكله تمام والحمد لله ومفيش اي مشاكل. 10 على 10 العربيه والله ما شاء الله، الله اكبر عليها. الاول انا بقول يا جماعه نيو انرجي ثقه عندي، ثقه عمياء، يعني الباشمهندس تامر عندي انا اثق فيه تماما. انا في يوم من الايام اديته 200,000 جنيه ما خدتش ورق ولا حاجه، ومع ذلك جاب لي العربيه وجابها في الميعاد مظبوط وفضل يتابعني. حتى لما خدت العربيه فضل يتابعني كل يوم، يعني كل فتره يكلمني ويقول لي اخبار العربيه ايه والتمام بتاعها ايه والموضوع ايه، والحمد لله العربيه ما فيهاش اي مشاكل ولا اي حاجه. بص هقول لك على حاجه، انت لو عندك عربيه بنزين وعربيه كهرباء نعمل مقارنه بينهم، او اللي بيفكر في الموضوع ده يعمل مقارنه بينهم. انت عندك 3 4 سنين ما بتعملش اي صيانه في العربيه، صيانه جوهريه مش صيانه عاديه، الصيانه الدوريه دي حاجه عاديه يعني. انما انك مثلا ايه، لا زيت ولا جهات ولا سيور ولا زيوت ولا اي حاجه، انت العربيه معاك 3 4 سنين ما بتعملش فيها اي حاجه بالظبط. طب نقارن بقى البنزين، ما البنزين في الوقت ده هو هتستهلك بنزين وزيت وجهات او طقم سيرفيس زي ما بيقولوا وسيور وزيوت، مبلغ يعني لو قارنت في ال3 سنين دول هتلاقي نفسك صارف 100,000 جنيه على البنزين، في حين ان دي ما صرفتش، ما كملتش 10,000 جنيه. لا خالص. يعني مش مثلا مش فيها اسطوانه دبرياج بدات تقل بتاع خالص، نفس كفاءتها من لما اشتريتها. الباشمهندس تامر جاب لي واحده من جديده زيرو من بلد المنشأ بتاعتها، وجينا وركبناها النهارده وكله تمام وركبت الحمد لله، وانا مبسوط جدا طبعا بيها دي. يعني انا بشكر باشمهندس تامر يعني شكرانيه من هنا لاخر السنه يعني. لا تمام والمهندسين اللي معاك والله يعني بيشكروا جدا، انا مش عارف اكافئهم ازاي والله يعني. واعتقد ان ده حصري ان انت اول واحد تجيب الجهاز ده. انا عايز على الشكر تاني وبكررها تاني. الف شكر. شكرا يا باشمهندسين كلكم والله. الله يخليك. شكرين. السلام عليكم. السلام عليكم.